سلام الزينات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وهاد la vidéo تلقاكم كامل بصحة وعافيه. قولوا لي واش رايكم في الحلوة اللي حطيتها لكم، شنو هي انتقاداتكم، شنو هي الحلوة اللي راكم حابين تشوفوها prochainement في la chaîne تاعنا. Donc كيما راكم تشوفوا خياتي، اليوم حضرت معكم وصفه تاع les amandines، جربوها على ضمانتي. شوفوا اللي دارت هادي وما نجحت لهاش تجي تخلي لي تعليق. شوفوا البنات، تجي هايلة ومعسله لداخل وتجي هذيك la farce تهبل. اذا كنتوا اول مرة تزوروا القناة، نقول لكم ما عليكم غير بالاشتراك، تفعيل زر الجرس باش يوصلكم جديد الوصفات. ما تنساوش بارطاجيو لي les vidéos مع حباباتكم باش تكبر اللمة تاعنا. ما نطولش عليكم، j'aime، commentaire وبسم الله نبداو. هنا اول حاجة نبداو بها هي la pâte تاعنا. في la pâte البنات درت 375 غرام تاع مارغرين مع قرصة تاع ملح، 375 غرام تاع مارغرين مع قرصة تاع ملح. هذيك القرصه تاع الملح دائما زيدوها في الحلوة تاعكم. نحط معاها هنايا كاس ونص تاع السكر، c'est-à-dire في كل 125 غرام مارغرين نسحق نص كاس تاع السكر. بالنسبة للناس اللي تحب دير نصف الكمية، درنا كاس ونص تاع sucre glace. راح نطلعهم bien، ماشي نطلعهم plutôt، mais نخلطهم. لازم تولي عندي شغل خليط متجانس. هذه هي تولي لكم كيما une pommade. نزيد معها 3 حبات تاع البيض، بيض كاملين، حبه بيض كاملة درنا ثلاثة. نزيد la vanille ونخلط très bien حتى يزيد ينسجم لي كامل هذاك الخليط. كيما راكم تشوفوا عجينه ما فيهاش بزاف دوزان، وهاد الكمية تخرج لكم البنات حتى ل 65 حبه. هذه هي. ومن بعد نجوز باش نزيد الفارينه تدريجيا. قلت لكم دائما المبتدئات ديروا بشوية بشوية باش ما تنشف لكمش la pâte، parce que اللي تجيهم الحلوة تاعكم ناشفة راكم تنشفوا la pâte بزاف. هذه هي. ونزيد هنايا مغرف صغيرة تاع خميره الحلوى. الا شفتوني انايا كنت درت مغرف ماشي مملوءه، هنا درت زوج مغارف، عفوا زوج مغارف صغار تاع خميره تاع الحلوى. ونخلط ونلايم la pâte تاعي بلا ما نعجنها. شوفوا la pâte البنات اللي نتحصل عليها روعه. هنا واش راح ندير؟ راح نغطيها ونخليها ترتاح، ترتاح لي غير شوية. كي نقول لكم ترتاح ماشي زعما نهار complet، ولا ترتاح لكم واحد نص ساعة minimum، نص ساعة. من بعد نجيب هذوك les moules تاع الجزيريات تاعي، نجي ندير لهم كامل الزبدة من الداخل. لازم نلحق الزبدة الكامل طرف باش نضمن بلي ما راحش لصق لي الحلوة تاعي، surtout فيها la crème frangipane، donc لازم نتاكد بلي ما راحش تلصق لي الحلوة. من بعد نجيب العجينة، نحط كمية شوية هكا. la pâte تاعكم دائما كي تكونوا تخدموا لازم تغطيوها باش ما تنشف لكمش وما ديرلكمش هذيك القشرة من الفوق. ونعاون يدي بالفارينه، ماشي نكثر، ندير غير شوية هكذا في صباعتيكم، ونفيني الحبة تاعي من الفوق باش الحبة تجيني متحوفه. هنا تعمدت نوري لكم كيفاش تتحفوها، parce que شفت بزاف بنات يديروها ويخلوها من الفوق هكذاك شغل بهذوك التشراتف هادوك، شغل عجينه تحطها تدخلها داخل ال moule وتخليها ما تفينيها ما والو. هذه هي البنات. راح نكمل كامل الكمية تاعي. كيما انايا طيبتها على زوج مرات la pâte، les moules ما كانش عندي بزاف. قلت لكم غير تشوفوا la pâte اللي يدها سخونة، غير تشوف la pâte بدات تلصق تعاون روحها بالفارينه باش الشكل داخل تاعها يجي شباب. نكمل كامل les moules تاعي نعمرهم بنفس الطريقة، نفينيهم. قلت لكم هذه الكمية تاع العجينة تخرج لكم حتى ل 65 حبه تاع les amandines. بعد ما نكملهم نخليهم يروبوزيو شوية في سنيوه ونروح نوجد la crème frangipane. هنا البنات شوفوا نقول لكم واش درت ومن بعد واش زدت. خدمت هنايا بعبر تاع 180 غرام، درت 180 غرام تاع كاوكاو مرحي محمص، زدت معاه 180 غرام تاع السكر، سكر عادي، 180 غرام تاع مارغرين، وزدت معاهم 3 حبات تاع بيض. اذا خدمتو ببودرة اللوز زيدوا غير شوية تاع la vanille. كيما انايا خدمت بالكاوكاو راح نزيد لها le zeste تاع citron. زدت هنايا 3 مغارف كبار تاع فارينه. و la vanille و zeste citron bien sûr. نعاود لكم: 180 غرام كاوكاو، 180 غرام سكر، 180 غرام مارغرين، 3 حبات تاع بيض، 3 مغارف تاع فارينه، la vanille و le zeste تاع citron. كي ما كفاتنيش عاودت زدت نفس المقادير بصح 60 60 60 غرام، معاهم حبه تاع بيض و c'est-à-dire درت هاد la quantité. كي شفتها ما كفاتنيش، ما عمرتليش كامل les moules اللي عندي، زدت عاود خدمت درت la crème frangipane. وشنو درت؟ بالثلث الكميه، درت 60 غرام مارغرين، 60 غرام سكر عادي، 60 غرام كاوكاو، مغرف تاع فرينه، حبه بيض، ودرت ال zeste تاع citron ودرت la vanille. راح نعمر، درتهم في la poche jetable وراح نعمر الكمية اللي عندي. قلت لكم انا طيبت على دفعتين واقيل وزدت الثالثة فيها نصف الكمية برك. قلت لكم تخرج لكم حتى 65 حبه بنفس المقادير اللي حطيتهم لكم، برك قلت لكم la crème frangipane راح تزيدوا ثلث الكميه. هذه هي البنات. ومن بعد نجيب شوية تاع les amandes effilées ولا كاوكاو effilé، انا درت les amandes effilées. هنا تكذبوا ما تقولوش كاع بلي خدمتو بالكاوكاو، parce que علاش؟ كي تخدموه bien مع الاول وترحوه مليح وتخدموه bien bien bien، ما راحش تجي فيه كامل بنة الكاوكاو ولا هذيك الزيت تاع الكاوكاو ولا. c'est pour ça كمل درت له les amandes effilées من الفوق باش يتكامونفلا ويبان صح لوز. نحط كمية تاع اللوز هذاك effilé من الفوق وندخلهم يطيبوا على درجه حرارة 180. البنات، انا ال four ما شعلتوش كامل من تحت، طيبته غير ما شعلتوش كامل من فوق، عفوا، قلت لكم ال four شعلته غير من التحت، ما شعلتلوش كامل من الفوق. كي نشوفو طاب من التحت ودا هذيك التحميره نديموليه وهو سخون، ونكون وجدت ال nappage هذا ولا la gelée يكون قدامي، ونبدا نغطس ال pinceau في la gelée ونمسح الوجه، sinon نغطس الحبة complet، الوجه تاعها برك نغطسو في ال nappage هكذا باش التعسال تاعها يلحق لها حتى للقلب. لازم نديرو هاد الخطوة والحلوه تاعنا سخونة باش تتشربها كامل للداخل، c'est-à-dire كي تعضوا الحبة لداخل ما تجيكمش ناشفه، تجيكم مشربه. نزينها ب les cerises confites من الفوق، وهذا هو الشكل تاعها كيفاش جانا. حلوة هذه بزاف بنينه، vraiment بنينه، que ce soit la pâte ولا la crème frangipane اللي خدمنا بيها ولا، تجيكم بزاف روعه. donc حبوبات، كانت هذه هي الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. نتمنى نكون فدتكم ولو بالقليل. نتمنى نتوما تانيك تدعموني، تحطوا يدكم في يدي هكذا باش نوصلوا ل100,000 مشترك، علاش لا لا، وان شاء الله للمليون بالدعم تاعكم، بيكم نتوما اللي نلحق ان شاء الله، يد وحده ما تسفقش. هكذا حبوبات كنا وصلنا نهاية la vidéo. نتمنى تجربوا الوصفات، تشاركوني بتطبيقاتكم وتقولوا لي ارائكم. ما بقى لي غير نقول لكم نحبكم بزاف، تهلاو لي بزاف رواحكم، الى اللقاء مع وصفات اخرى وفيديوهات اخرى ان شاء الله. سلام.